سلطان حرام يا سلطان. لحمه طري. ايش لحمه طري حرام؟ بيرضع لسه. حرك حرك عادي يرضع ايش كويس. ايش بو؟ ايش حرام يا سلطان. والله لحمه طري. تبغى تاكل ولا لا؟ انا حاكل فك عني. ليه كده؟ سلطان استنى. You say you trust me. You say you just need time to figure me out. When you fix the pieces, you can slowly breathe right in and tell me where you are. I know you're scared of going deeper, underestimating my heart, breaking down whenever we touch. Oh na na na. Put my hands upon your shoulder, I feel the pain that I can alter. Still I never wanna change ya. Swear I'm not trying to be rude. It's best for you. Swear I'm not trying to be rude. It's best for you. Swear I'm not trying to be rude. It's best for you. Swear I'm not trying to be rude. It's best for you. Head on my chest, heartbeat for my head. Why are you feeling this way? Don't break the silence. Every time that you breathe, my fear starts to decay. I know you're scared of going deeper, underestimating my heart, breaking down whenever we touch. Oh na na na. Put my hands upon your shoulder, I feel the pain that I can alter. Still I never wanna change ya. Swear I'm not trying to be rude. It's best for you. طيب خلصنا من خروف، خلصنا من بقرة وجمل، دحين جاء دور التيس 2. بصراحة شكله مرة يشهي. بسم الله الرحمن الرحيم. It's طهمجة تايم. كالعادة نسيت الكاسة حقتي الكبيرة. طبعا الحبايب هذول الصغار كل واحد تقريبا 8 كيلو، صح؟ يعني بنتكلم في 16 كيلو. بس أحلى شيء إنه كده يطيح. سلطان موزة. طبعا كالعادة التحدي حيكون على اللحم. الرز والشحم هذا ما هو من ضمن التحدي، بس ينفع ناكل منه. والتيوس هذه مدلعة كمان، بس تشرب حليب ما تاكل أي شيء تاني. طراوته مو طبيعية. في أوصال مكمرة من الآخر. دحين شايفين الوصلة هذه؟ تحسبوا اني نسيت؟ مرة ما نسيت. العسل. شوفوا كيف. الله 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 الله. واو، النكهة لذيذة، اتغيرت 180 درجة دحين. هذا الراس
هذا الراس الثاني. والله اظن اول مرة اكل تيس، غير اذا اكلته وانا ما ادري. بصراحة شيء روعة. انا بجرب اشيل كل الجلد عشان اوفر. اهو جلد. قاعد افرغ اللحم من الشحم دحينه، انه التيس عمره مرة صغير فالشحم لسه لاصق فيه. بدي يصعب الموضوع. هذه الوصلة خلصنا منها. عظمة الأضلع خلاص رايحة فيها وجلد، ما فيها ولا شيء باللحم. هذه عظمة كبيرة هي. دحين انا حفصفص اللحم اللي باقي واحطه هنا عشان اسهل الموضوع، لانه الصراحة الشحم بيتدخل في الموضوع. هذا شحم ما ينفع احد يجي يفصفص لي. سوسو. شحمة وعظمة. اوي والله ثقيلة، متأكدين انه 8 كيلو بس. باقي التتهيف والعسل. الرز زي ما قلنا ما هو من ضمن التحدي وما في شيء حيتكب. اي حاجة حنتصدق بيها وحنشيلها. اوه هذه في العسل. هذه كده اللي بالجلد، هذه خليها كده تقعد شوية في العسل. حتى لما تطفش خلاص اكلت كفايه وشبعان، ترجع تسوي دي الحركه، ترجع تاني تجوع. طالما يعني انت قول السؤال تاني. كلشت. خليناها واحد كده وتهنينا فيه شويه وانبسطنا. اثنين. وصلنا المرحلة اللي بس نمضغ فيها وما عارفين نبلع. صعب. هذه كانت آخر لقمة. زي ما انتم شايفين اللي باقي كله رز، ما في ولا شيء احترامي منه. باقي بس اخلص هذا اللي في فمي. امشي اطلع منه. مكيف. فك المكيف. وكده خلصنا التحدي. جاي تحلي انت بس، ليه ما جيت وقت الهمة والصعوبة؟ هات شيرة، هات شيرة. عسل. هات شيرة. هات عسل. هات عسل. هات عسل. من جد؟ ايوه هات عسل. كنافة وعسل؟ يا ولد كل شيء عسل. لا تمزح. شوف. ايوه. لا تمزح. والله كل شيء عسل. الله يوفقك. تمزح صح؟ تمزح صح؟ انا سلطان ارجع والله ارجع. سلطان. خلاص ارجع انا ارجع. خلينا نجرب الكنافة. يمين بالله هذا شيء لذيذ. شوف بالله دوق.
نعم. كل الناس يقعدوا يكفروا في دوق دوق كنافه وعسل. دوق. عادي. جربوا، لا تقولوا مو لذيذ وهذا ما تجربه، والله لذيذه. المشكله انا عسل ما ينفع اكل عسل يا اخي. يلا اديهم المفيد. بالنسبه لمطعم ذوق الخياله، ان شاء الله من اليوم الى الجمعه الجايه عندكم 20% في حي الصفا ده التاريخ من كل شيء. ده التاريخ، ده ده التاريخ. حي الصفا 20% لكل الطلبات. ويوم الخميس الجاي، ده التاريخ، ده التاريخ عندكم 50% بمناسبة افتتاح فرعهم الجديد في الحمدانية. عيشوا 50%. وكمان ايش في؟ وكمان حنكون انا وسحس متواجدين في فعاليه جيم نيشن اللي حتكون لاول مره في الاحساء في ارض الحضارات. انا اسف بغش عشان ماني حافظ. اسمع من 14 اسهل لكم الموضوع. هنا شوف الصورة اهي. اوكي، من 14 17 نوفمبر. تعالوا يعني الاسبوع الجاي نشوفكم هناك ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. لا تنسوا تسووا لايك شير وسبسكرايب. لا ايش في وجرس التنبيهات وجرس التنبيهات. معاكم سحس وسلطان. سلام. I saw you standing over there.